من قناة أخبار متنوعة. السلام عليكم. لا تنسوا الاشتراك لتصلكم الفيديوهات اليومية التي نقوم بنشرها على القناة. أنقذ المنتخب الجزائري لنكسة جديدة في نهائيات منافسة كأس أفريقيا 2023، هي الثانية على التوالي في عهد النقيب الجزائري جمال بلماضي. وتسارعت الأحداث في غرفة تغيير ملابس المنتخب الجزائري بعد الخسارة أمام منتخب موريتانيا بهدف نظيف، والتي عجلت بخروج جمال بالماضي وأشباله من نهائيات كان كوت ديفوار. وكشف تقرير مفصل لموقع الخبر أسرار ما حدث في غرفة تغيير الملابس بين بالماضي ولاعبي كتيبة محاربي الصحراء والطاقم الفني وكافة بعثة المنتخب التي حضرت إلى كوت ديفوار. وخيم مشهد حزين كبير على لاعبي كتيبة الخضر وهم يدخلون غرفة تغيير الملابس التي أطبق عليها صمت رهيب. وكانت شهادات على انهيار بعض اللاعبين بالبكاء جراء الإقصاء المر، وشعر بعض اللاعبين بالغضب الكبير تجاه الظلم الذي تعرضوا له من مدربهم جمال بالماضي، الذي لم يضع ثقة فيهم في صورة فارس شيبي حسب ما كشفه تقرير الموقع السابق. وكان بالماضي آخر من دخل غرفة تغيير الملابس قبل أن تتحول أنظار الجميع إليها، مترقبين ما سيقوله لهم بعد الخيبة الكبيرة في كان 2023. واستهل جمال بالماضي خطابه بتحية الجميع ووجه شكره لجميع لاعبيه، مؤكدا أنهم لم يقصروا في مهمتهم تماما، وأنه المسؤول الأول عن إخفاق المنتخب الجزائري في كان كوت ديفوار. وقال بالماضي: هناك لاعبون توقعوا أن يعلنوا اعتزالهم أو أن يعلنوا اعتزالهم الدولي، هؤلاء يستحقون كل الشكر والثناء على كل ما قدموه، وهناك أيضا من سيقرر البقاء، وهؤلاء أتمنى لهم التوفيق والنجاح والتعويض. وجه مدرب المنتخب الجزائري رسالة دعم للوافدين الجدد، مذكرا بأن زملائهم الذين سبقوهم عاشوا لحظات فرح كثيرة وأخرى حزينة كانت صادمة على قلتها. وأردف في سياق: أنتم بدايتكم كانت معقدة، أتمنى لكم أن تعيشوا فترات أفضل وتحقيق الانتصارات والألقاب مستقبلا.